ده الموديل الجديد او الطريقه الجديده لعمل فلوس اونلاين المنطقيه اللي ما فيهاش نصب في 2026. ودي الطريقه اللي انا تبعتها من 5 سنين في ان انا اعمل اكتر من 20,000 دولار في خلال تقريبا 7 شهور او اقل من 7 شهور. هقول لك في الفيديو ده اللي المفروض تعمله عشان توصل انك تعمل 1500 دولار شهريا بشغل 5 ساعات في الاسبوع. خليني اقول لك بس حاجات منطقيه الاول. الطريقه او الموديل بتاع الاستشارات بيبقى مبني على ان انت بتفيد حد بخبرتك الشخصيه، فبناء عليه لازم يكون عندك خبره بتقدمها لشخص وعندك مهاره معينه. المهاره دي في مجموعه من الاشخاص عايزه تتعلمها، فانت بتظهر للاشخاص دي على منصات التواصل الاجتماعي، بتتكلم في المهاره دي وبتجذبهم زي ما هنقول ان هم يحجزوا معاك استشاره ويدفعوا لك فلوس. في ناس كتير هتقول لك ده مش احسن موديل عشان خاطر انت بتبيع وقتك بالساعه، والكلام ده كله جميل، ولكنها خطوه اساسيه علشان تطلع ديجيتال برودكت او تطلع منتج الكتروني. خلينا الاول نشرح الموديل. خلينا نمسك اي منتج، اي بيزنس في الدنيا. انت علشان تبيع خدمه معينه او منتج معين، فانت بيبقى عندك خدمه بتقدمها. الخدمه او المنتج ده بيحل مشكله معينه للناس، بتحاول ان انت توصل للناس دي عن طريق الاعلانات او عن طريق ان انت تظهر لهم مثلا على السوشيال ميديا او تروح تكلمهم فيس تو فيس. فما فيش اي داعي خالص ان انت تروح تكلم حد فيس تو فيس وتكلم شخص واحد بس طالما انت عندك انترنت وعندك اعلانات مدفوعه. فالفكره ببساطه انك بتعمل محتوى، المحتوى ده مكتوب بشكل جيد، يعني فاهم انت كاتب المحتوى ده ازاي، بيأثر على الناس ازاي، وبتتكلم في الحاجات اللي انت باني عليها المنتج او الخدمه دي. فده بيخلينا ان احنا نفكر في المنتج او الخدمه الاول. انت الخبره بتاعتك في ايه؟ محتاج ان انت تسأل نفسك شويه اسئله من قبيل انت عندك خبره في ايه، المشاكل اللي واجهتك في شغلك، ايه الحاجات اللي الناس بتسالك عليها دايما. وانا سبت لك شيت فيه مجموعه اسئله في اسفل الفيديو، جاوب عليه بكل صراحه وصدق. اقعد في حته كده تكون هاديه، ما يكونش فيه اي تشتت، وجاوب عليه بكل صراحه. بعد ما تجاوب على الاسئله دي هيبقى عندك شويه وضوح تجاه الحاجه اللي انت هتعمل عليها محتوى او الحاجه اللي هتطلع منها خدمه او منتج. على فكره حتى لو ما قدرتش توصل بالظبط للحاجه دي مفيش مشكله، يعني ممكن ان انت تبدا تتكلم في الحاجات اللي انت عندك شغف فيها او اللي عندك خبره فيها، وبعد كده الرؤيه بتوضح. صدقني بعد صناعه محتوى 4 سنين انا حتى الان بعمل ريفاين او بعدل من المنتج نفسه او الخدمات اللي انا ببيعها. مفيش مشكله خالص لو ما قدرتش ان انت تجاوب على الحاجه دي من اول مره او الاسئله دي من اول مره. فانت دلوقتي عرفت هتعمل محتوى في ايه. الخطوه اللي بعد كده لازم تبقى فاهم العميل بتاعك، لازم توصل لمرحله ان انت قادر توصف الشخص اللي بيتفرج عليك. فانا على سبيل المثال الشخص اللي بيتفرج عليا سنه تقريبا ما بين 25 ل 45 سنه. الشخص ده شغال في شغلانه مثلا كوربريت او شغال بقاله كتير في وظيفه معينه، عنده خبره كتيره. في نفس الوقت الشخص ده عايز يكسب فلوس من الخبره دي ولكن يعمل البيزنس الخاص بيه. طبعا في ناس لا ينطبق عليها المواصفات دي، بس ده عميلي المثالي. فانت لازم تفهم عميلك المثالي علشان لو فهمت عميلك المثالي هتعرف تكلمه صح. لو انت بتكلمني انا كاحمد، انا شخص عندي 35 سنه مثلا، لو انت بتكلمني على ان 18 سنه مش هسمعك، وهتلاقيني بتضايق مثلا لان كلامك بحس ان هو طفولي شويه او اقل من خبرتي شويه او اقل من سني شويه. كذلك لو كلمتك مثلا وانت عندك 17 سنه على سنك عندك 40 سنه مش هتفهمني، وهتحس ان الكلام ممل قوي وقديم ومعقد وكده. فلازم تبقى فاهم العميل المثالي. بعد ما فهمت المنتج بتاعك، الخبره بتاعتك هتتكلم في ايه بالظبط، بعد كده بتيجي لنقطه صناعه المحتوى. هتعمل محتوى نفسه ما بيتكتبش بشكل عشوائي. انت عندك منتج معين، المنتج ده بتعمل محتوى بيودي الانظار ليه. فانا ما بعملش محتوى لمجرد ان انا شفت فيديو عجبني فبقوم عامله، لا، يعني انا عايز اعمل محتوى، المحتوى ده يجيب لي فلوس، لان انا في الاخر بعمل بيزنس. فبالتالي لازم تبقى فاهم كوبي رايتنج، واتفرج على الفيديو اللي هيظهر لك بعد ده عن الكوبي رايتنج. انا شرحت فيه كل حاجه تقريبا على الكوبي رايتنج، كورس كامل على الكوبي رايتنج، فممكن تتفرج عليه. بتعمل محتوى بتتكلم فيه عن الحاجات اللي انت كنت حابب ان انت تشوفها اول ما بدات في مجالك. بتعمل محتوى بتتكلم فيه عن الحاجات اللي انت كنت حابب تشوفها لما ظهرت لك المشاكل اللي ظهرت لك في شغلك. فانت بتخاطب نفسك من 3-4 سنين، ولكن انت بتخاطب الشخص اللي هيشتري. لان خلي بالك، وده اللي ادركته مؤخرا، ان في نوعين من المشاهدين. في ناس بتتفرج لمجرد الاستهلاك، يعني بيقول لك مثلا انا هتفرج على الفيديو ده وانا بتصرف، بشوف اعملها ازاي، يعني انا مش هعتمد على حد وانا هعرف اتصرف. وفي ناس تانية لما تشوفك هتقول انا لو ما اشتريتش المنتج ده انا بخسر فلوس. انت عايز تكلم النوعيه دي من الناس، انت مش عايز تكلم واحد بيستهلك لمجرد الاستهلاك. طبعا في ناس هتاخد وقت على بال ما تشتري اصلا، فهيستهلك الاول وبعد كده يشتري. بس عموما انت عايز تخلي المنتج بتاعك مهم جدا، هيوصل الناس للهدف بتاعها، ولو ما اشتريتوش
هتبقى بتخسر فلوس. وطبعا تكون بتتكلم بكل صدق، يعني انت ما بتنصبش على حد. الناس دلوقتي اتفرجت على المحتوى بتاعك وعجبها جدا المنتج بتاعك وقالت انا عايز اتكلم معاك، هتعمل ايه؟ لازم يكون عندك طريقه واضحه للناس علشان تحجز معاك مكالمه. وهنا بتيجي اهميه كالندلي، بان انت بتعمل حساب على كالندلي. هي اداه تابعه لجوجل بتحط عليها الاوقات اللي انت متاح فيها وبتحط عليها سعر معين. تعمل اكونت بتاع سترايب، لو انت ما عندكش سترايب اتعامل بقى انستا باي. عموما شرح سترايب نفسه احنا شارحينه في برنامج اكسبرت تو بزنس للي اشتراه يعني، او اللي حابب ان هو يشتريه، فهو موجود اللينك بتاعه في الديسكربشن. احنا شارحين القصه دي كلها. فحتى لو انت ما عندكش سترايب بتحط مثلا حساب انستا باي، بتقول له انا شخصيا عامل الموضوع ده حتى مع سترايب، لان في ناس ما بتعرفش تدفع سترايب. بقول له مثلا ابعت لي سكرين شوت بالدفع على الايميل ده وبتحول مبلغ كذا على انستا باي بكل بساطه. فعموما الشخص اللي هو عجبه وخلاص اقتنع بالخدمه بتاعتك هيلاقي طريقه ان هو يحولها. وفي ناس برضو بتحول باي بال. عموما انت عايز يكون في لينك لحجز استشاره معاك. الصفحه بتاعت كالندلي عامله بالظبط زي صفحه هبوط او لاندنج بيج، انت بتقنع الشخص فيها ان هو ياخد قرار الشراء. لان خلي بالك في ناس هتفتح كالندلي لو لقيتها صفحه شكلها يعني مش احسن حاجه، ممكن ما تحجزش، ممكن تتراجع عن قرار الشراء. فانت عايز تكتب وصف دقيق صحيح للخدمه اللي انت بتقدمها. انا لو دخلت معاك استشاره هوصل لايه، هعمل ايه بالظبط، وتكتبها بشكل مقنع. ده بالظبط اللي انت محتاج تعمله عشان توصل انك تعمل $1500 بشغل 5 ساعات شهريا حرفيا. ده اللي انا عملته شخصيا. دي الحاجه البسيطه اللي انت ممكن تبدا بيها، الحاجه اللي هتخليك ان انت تفهم العملاء بتوعك. هتبقى فاهم حتى بعد كده لو عملت ديجيتال برودكت هتبقى فاهم بيتكلموا في ايه. لان خلي بالك لو عملت منتج الكتروني على طول انت بتبقى بص الموضوع من وجهه نظرك، يعني مش عارف الناس نفسها محتاجه ايه، مش عارف المشاكل بتاعتها، فالموضوع ما بيبقاش الطف حاجه يعني. فالافضل انت تتكلم مع الناس وجها لوجه، تفهم منهم مشاكلهم وتشوف هم محتاجين ايه في المنتج ده، وبعد كده تعمل المنتج الالكتروني. كمان المنتج الالكتروني في الاول مش هيبقى مناسب ليك لانك ما عندكش متابعين. فدي البدايه، وبعد كده في فيديوهات قادمه ان شاء الله هنتكلم في موضوع المنتج الالكتروني. طبعا احنا الكلام ده كله شارحينه from A to Z، كل حاجه من اول صناعه المحتوى لحد ما تعمل اوتوميشن بانيت ان، شارحينه في برنامج اكسبرت تو بزنس. هحط اللينك بتاعه تحت في الديسكربشن. الموضوع ده بس محتاج منك ان انت تكون مستمر، يعني انت مستمر في صناعه المحتوى. لازم تبقى فاهم ان انت مش اول ما تنشر فيديو الناس هتحجز معاك استشاره. الشخص الواحد مثلا محتاج ان هو يستهلك لك 11 فيديو علشان مثلا يقرر ان هو ياخد قرار شراء. فانت لازم تفهم الموضوع ده، وبالتالي لازم تنشر محتوى وتبقى مستمر في الموضوع بشكل يومي، فيديوهين 3 على التيك توك، فيديو كل اسبوع وهكذا. ده كان فيديو سريع بتاع النهارده، واتمنى ليكم التوفيق.